תסוכי פוס, חבל על הזמן. בסדר. احكي لي اول. לא לדבר, לא לדבר, אחי, לא לדבר. לא להגיב. לא להגיב. קח את הלפטופ הזה. هي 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 ايش؟ קח את הלפטופ הזה. קח את ה... קח את זה, קח את זה, קדימה. شو اللي بدك اياه انت؟ احكي لي. كيف بدك تاخذ اللابتوب؟ קח אותו, קח אותו, אל תשאל אותנו. Yemek haline. والله يا خيي ما في حدا ولا في كذا ولا بدنا بقى نحن. شو بدنا نعمل؟ وانت بدهم ينتقلوا خوف العباد، ارحموا شيء، الله يرحم العباد كلها. جايين على دار شو بدكم؟ اش اش ايش اش يعني؟ شو اللي بدك اياه؟ عندي اولاد صغار انا، ليش جاي على الدار؟ والله اني مريض وقومي تنفض، مريض قومي تنفض على الاولاد، شو بيصير هذا؟ الاولاد. ارحموا شيء، الله يرحم العبيد كلها. الله بيرحمنا ويرحمنا. ايش ايش انا بصور مع بيت سالم وهي الي، شو اللي بدك اياه؟ קח אותו, אני יודע מי מכיר אותו. الله بيرحمنا وبيرحمكم. بلا صبر شو اللي عم خلوا باخذوه؟ اولادنا ما يخافوش. عندي اولاد صغار بدك تشوفهم؟ يعني ما انت سرقت كل شيء، شو الغاية؟ أنا بدي أسأل يعني بديل. شو يعني اللي بدك إياه؟ شو؟ هي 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 هي. شوف شوف كيف بخربوا، شوف طلع. כן. هي بتقرأ عربي ما شاء الله عنك. شو اللي يعني بدك إياه؟ אושרי, אושרי, הכל בסדר? תחרים את זה, קח. جايين على بيت انتوا اعتقلتوا الزلمه اللي فيه وجايين تخوفوا اولاد صغار. شو هاي الرجول اللي انتوا فيها؟ شو هالجيش القوي اللي انتوا فيه؟ عشو بتدور يعني؟ انا بريحك. ولا عم دور على شيء. انا عم לא بدور على להגיב, شيء. לא להגיב. درزي درزي جاي على دار. בדקתם פה? يا خسارة، بس يا خسارة انك بتحكي اشي عربي انت بس. يا خسارة. جيش قوي. مش عارف انا يعني شو هالجيش اللي جاي في نص الليل عدار فيها بس اولاد صغار عم بخرب وبخوف فيهم. شو المطلوب يعني؟ صح، انت بتفهمش غير بقانون القوة، بتفهمش انه انا من حقي تعطيني طلب انه انت جاي على الدار تفتش. هيك كل الناس بتعمل. איפה פאפי וזה? בסדר? מחזיקים אותם? בסדר גמור. ايش بنات؟ دفاتر بنت صغيرة، شو اللي بدك اياه؟ دفاتر المدرسة. ايوه خرب خرب. خليه شي انفش انفش. فكر انه انت اللي بتعمل فيه بتخوفنا ولا رايح ترهبنا؟ فيش يعني مش ضايل اشي احنا خايفين منه. السجون كل اولادنا في السجون، وشهداء قدمنا شهداء، شو ضل؟ مش خايفين من اشي ورايحين نضل مكملين. تعال شوفي كيف بلعب باغراضك يا عهد، تعالي شوفي كيف هون بخرب غرفتك. شايفة بحكي عربي، المشكلة انه بحكي عربي درزي. גבר, גבר על הילדים. סיימנו? לא, לא, לא לדבר. انه חבר'ה, הם בכוונה עושים את זה כדי שיצלם. לא להפריע בבקשה. לא להפריע. كيف بدك تاخذ اللابتوب؟ شو ليش بدك تاخذه؟ جيب اوراق، جيب اوراق، هاي خلي الاغراض. كيف بدك؟ اعطيني اعطيني طلب، اعطيني، ترجم له قبل ما تطلع، ترجم له باش تطلع من بيتي وانت ماخذ الاغراض، ممنوع تطلع. هاي ممنوع تطلع، هات الاغراض، هاي عندنا الاغراض، كيف تاخذ اغراضنا؟ ايش؟ ايش؟ اغراضي؟ ايش؟ جاي على بيتي، هات الاغراض. نزل ايده. ايه؟ نزل ايده. ما هاي الاغراض اعطيني، اسمع، ترجم له اول، باش تطلع بلا ما نترجم له. ابعد عنها يا حقير يا واطي يا كلب. בעדינות ובנחישות שימו אותה בצד. פאפי, בעדינות ובנחישות שימו אותה בצד. שימו אותה בצד. ايش؟ ابعد. שימו אותה בצד. קדימה. יאללה, יאללה, צאו, צאו. שימו אותה בצד. פאפי, כנס. تطلعش من פאפי, بيتي כנס. معك الاغراض. رمان، يا رمان، يا رمان. اسلام، اسلام، زلمه، روح روح برا، مش خايفين، رايحين نطردكم من هاي البلاد لانكم جبنة، مش اسلام انتم واطيين. وجوهكم.